اهلا، جيسبر تكونوا كاملين بخير على خير وتكون اموركم مزيانه. دونك في الفيديو ديال اليوم غادي نبارطاجي معكم هاد اللوك ديال المكياج اللي كتشوفوا فيه دابا بمناسبه العيد. دونك خليكم مع الفيديو، يلا نبدا باول حاجه. غنرطب بعدا وجهي هو الاول. الاول بادي معكس ما عرفت علاش في الاول الاضاءه بزاف باش بغات تصدق ليا. دابا جيت نازل فون دو تان وهي طاح ليا، طاحت هي وواحد لا باليت هي طاحت ليا. دوماج، ماشي تهرسات ولكن تشقات. ماشي مشكله، نخدم بها باش نصور لكم توتوريال ديال الميك اب. المهم ما علينا، انا بالنسبه للمكياج كنبدا بالفون دو تان هو الاول، عاد كندوز العينيه. ما كنعرفش نخدم عيني وانا باقا ما دايراش الفون دو تان، كيف غادي نابليكي بعدا الفون دو تان هو الاول. المهم هو بالنسبه للفون دو تان، انا الفون دو تان ما كنديرهاش دائما فريمون، زعما ما كان انا شحال هادي صراحه، شحال هادي كنت كندير الفون دو تان بزاف، مي دابا صافي ما بقيتش كنديرها. دابا غير باش نصور لكم هاد التوتو ديال العيد، دونك قلت خاصني نديرها وصافي باش كيبان، زعما باش غيبان لكم توتو مزيان وصافي. اما في الاصل انا ما كنديرش فون دو تان. خاصني ندير مرايه. شوف فاش كطيح لكم شي حاجه كتوليو اي حاجه هزيتوها كتوليو خايفين لا شي حتى هي تعاود طيح لكم. داكشي وقع لي انا دابا، اللي هزيتها كنبقى نتفتف. ضروري البنات تهبطوا فون دو تان حتى لهنايا، سورتو البنات اللي ما كيديروش الفولار. ملي ديروا الفون دو تان بقاو، ملي ديروا الفون دو تان لوجهكم ضروري هنا هاد لابارتي كامله، هاد العنق والودنين، حيت الشراه ملي كديروا فون دو تان غير في وجهكم راه كيبان واحد داكشي كيبان خرافي، واش كنبان بحال داخليني نموت بهاد الفون دو تان. المهم بالنسبه لهاد لا ريفيرونس ديال هاد الفون دو تان بغيتو تعرفوها، سي بعدا من فيتمي. كلها بدات كتسيل، اي لا ريفيرونس ديالها 115. دابا غادي ندير لونتي سيرن. بالنسبه للونتي سيرن كندير ديال، عاد وليت كندير هذا ديال خديتو من شيئين. لا ريفيرونس ديالو 03 ميديوم، ما تبان لكمش. هذا راني ديجا بارطاجيتو معكم في لا فيديو اللي حطيت ديال المشتريات اللي واخده من شيئين. غنخلي لكم اللين ديال ديك لا فيديو في صندوق الوصف، تدخلوا تشوفوها. هذا واخداه من شيئين، هذا سي ان كود كور، صدق واعر فريمون، صدق خطير. لا كوفرونس ديالو حتى هي زوينه، راه فريمون كنكثرش منه شويه، كندير منه غير شويه كيقضي الغرض. سورتو انه ديجا راه كي دايره يعني فون دو تان، كيف ما كنكثرش منه. حتى ملي ما كنكونش زعما دايره الفون دو تان ما كنكثرش منه. واش غير انا اللي فاش كنبغي هكا نحط مكياج في وجهي سورتو فاش كنكون كنخدم عيني كنبقى ندير شي حركات بفمي. كتعرف دوك الحركات ملي كيجيو انت كتخدمي عينيك فمك اش جابوا لعينيك، ما فهمتش. شفتوا الفرق بين قبل ما ندير ودابا ملي درت لونتي سان؟ مابقاش كيبانوا لي السان. دابا غادي نخدم حجباني. راني يلاه صورت لكم فيديو ديال كيفاش كنصاوب حجباني، غتلقاوه في الفيديو الاخر اللي من مور، لا اللي ماشي اللي من مور هذا، اللي قبل من هذا. زعما الفيديو الاخر اللي قبل من هذا راني دايره، غنخلي لكم اللين ديالو حتى هو لتحت في صندوق الوصف. دابا غادي ندوز الاي شادو، غنخدم بهاد لا باليت ديال ريفولوشن. عرفتوا شنو؟ حتى هي طاحت ليا هنا وهنا، هاد الجوج دقدقوا ليا مساكن، جاب الله ما تعرفش كلشي.
المشكل كو هاد لاباليت ما كنخدمش بها بزاف، ماشي حتى ما كنخدمش بها فريمون، ما كنخدمش بها، واقيلا واخده خدمه بها شي مره ولا جوج، لان انا ما كنديرش اي شادو خلاص دابا، حيت زعما كنوريكم لو توتو د العيد. دونك جو بونس غندير غادي ندير هاد لا كولور هادي هكا. ما مسلكنيش، خصني ضروري المرايه، حيت واخا في التليفون ما كيبانلياش مزيان شنو كندير. المهم باش نقول لكم انا راني ماشي زعما ماشي ميك اب ارتست ولا بروفيسيونيل في المكياج ولا شي حاجه، انا غير داكشي اللي كنديرو انا لراسي، داكشي زعما اللي كنبغي نبارطاجيه معكم وصافي. ما انا زعما ما تعقبوش ليا على شي حاجه درت ماشي هذيك في المكياج، لانه انا ماشي بروفيسيونيل. انا زعما كندير داكشي اللي كنشوفو مسلكني وداكشي اللي عاجبني. اي خلاص، انا اصلا زعما المكياج ديالي ماشي زعما ديما هكا كندير فون دو تان لاي شادو زعما هكا. هاد المكياج اللي انا دابا بالنسبه لي دابا هكا راني حاسه براسي كندير مكياج ثقيل هكا صافي، يعني كنحس براسي راني دايره مكياج ثقيل. دونك انا ما مولفاش كندير من بعد نبارطاجي معكم زعما الميك اب ديالي اللي كندير ديما فريمون كيكون سامبل وزوين. تقدروا ديروه زعما فاش زعما هكا كو خارجين ولا يعني غادي لافاك ولا غادي للخدمه ولا شي حاجه اللي كتبان سامبل كتبرز ليك الملامح ديالك كتخليك تبني ناتورال وزوينه. الا لاحظتوا راني ما درتش الباودر حيت ما كنحملهاش شي حاجه سميتها البودر. كنحس بها فاش ميم سي زعما كيقول لك هي لا بودر كتثبت الفون دو طون، انا ما كنحملش نديرها حيت فاش كنديرها كنبقى نحس بوجهي كيبان ماط بزاف، وكيبان ما عرفتش كيبان بحال كيبان منقط فيه دوك الحبوب. انا ما كنحملش هذيك لافي بحال هكا. كيف كندير غير الفون دو طون. اصلا هذا الفون دو طون عندي زعما ماشي ما كيخليش لابو كتبان مزيته ولا كتلمع. ديجا هذا الفون دو طون اللي كندير كيبان عادي في وجهي، كيف ما محتاجش انني ندير له لا بودر. هانتوما الا لاحظتوا كيغطي مي في نفس الوقت ما شنو هادشي ما زعما ما محتاجش انني ندير ليه لا بودر وداك التخربيق كامل. فوالا دابا غادي ندير اين كولور غادي ندير. جو بونس غندير دابا هادي غنديرها هنايا. صافي غادي نعاود غير ندمج هنا من الفوق وصافي. غنقي هاد الجناب بالبيوتي بلاندر، ما نزيد فيها لا فون دو طون لا حتى شي حاجه، غير داكشي اللي كيكون باقي في البيوتي بلاندر هو اللي كنقي به. فوالا. دابا غادي ندوز الايلاينر. انا كنخدم بالفودر، الاخر كيجيني صعيب لانه انا اصلا ايلاينر مره كيصدق ليا مره ما كيصدقش ليا، هو وكاع نتو دابا ما عرفتش كي غيخرج. كندير هادي ديال بورجوا، هادي هي اللي كندير. هادي صراحه ما فيهاش ريفيرونس حيت كتكون وحده ديال بورجوا، هادي واعره هادي ديال بورجوا. المهم لحد الان لقيتها هي الماسكارا الوحيده اللي جات ليا مع الشفار. هي باش زوينه لافي ديالها كيبان ناتوريل، ما كيبانوش دوك الشفار اللي معلكين وشي داخل في شي، لا كتفرق الشفيرات كيبانوا ناتوريل.
دابا غادي ندوزو للبلاش. كندير هذا ديال فلورمار، لا ريفيرونس ديالو روز كورال. وانا ما عرفتش علاش في المكياج كامل كيجيني البلاش والروج اليف هما كيجوني انا هما كلشي في المكياج. نقدر زعما ما ندير والو، مي ندير الروج هذا البلاش والروج اليف صافي ونخرج. كيجوني زعما هما الاساس اللي كيبينوا اصلا الوجه. كندير ضروري هنا في نيفي باش زعما كيبان عليك السر. فوالا. اي دابا غادي ندير الهايلايتر. كندير هذا ديال ماك، لا ريفيرونس ما كايناش هنايا، كان في الباكاجين ولحتو. المهم هذا زوين. غادي ندوزو للروج اليفغ. كندير هذا ديال فلورمار، لا ريفيرونس ديالو 013. وي ما تبان لكمش هنا 013 تيراكوتا روز. تيراكوتا هي صراحه هاد الروج اليفغ نيود. انا ماشي ما كيعجبونيش لي روج اليفغ نيود، ولكن اول مره غنزعم وغادي ندير شي روج اليفغ نيود. كان كيجيب لي الله كونكو زعما راه ما كيجيوش معايا. الوغ هاد المره زعمت ومشي نيود بزاف، ولكن انا نجربو وانتوما شوفوا حكموا عليه قولوا لي اصلا واش جا معايا بعدا ولا لا. فوالا شفتوه؟ ما عرفتش صراحه، قولوا لي نتوما كيفاش جاني. راه فراسكم في الكاميرا ما كيبانش نفس الكولور اللي كنشوف زعما انا في المرايه. ماشي نفس لا كولور كتبان. ديما الكاميرا كتحقر اللون د الحاجه. فوالا هو هذا. عرفتو انا علاش جاني بيزار؟ لانه مولفه كندير لي روج اليفغ ديك لا كولور اللي كتكون فيهم كتكون تقريبا فحال اللون ديال لا ليفغ ديالك، يعني كتبان ناتوريل بزاف. يعني عمري هكا ما زعمت على شي حاجه هكا تكون نيود، داكشي علاش. فوالا هذا هو لوك فينال ديال ميك اب توتوريال العيد. جيسبر يكون عجبكم اي تكونوا خديتوا منه شي حاجه. اهم حاجه قبل زعما ما ديروا هذا الميك اب كامل ولا اي زعما ميك اب بغيتو ديروا، حتى ديروا لا روتين اللي صورت لكم. غنخلي لكم حتى اللين ديالها في صندوق الوصف. ديروها بعدا عاد باش ديروا هذا الميك اب هذا باش يخرج لكم الماكياج كيبان نقي. انهم الا نتوما دايرين باغيين ديروا ماكياج وجهكم ما ديري له لا غوماج لا ماسك، يعني ما موجدينوش لداك الماكياج، كونوا سيغ كو الماكياج غادي يخرج لكم خايب، ما كيبانش ما كتبانش فيه ديك لا لوميير جونه. سكيفي ضروري نقيو وجهكم، ديروا له واحد لا روتين تكون زوينه، عاد من بعد تقدروا انكم ديروا هذا الماكياج ديالكم. فوالا هنا كنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. جيسبر يكون عجبكم لو لوك ديال اليوم، نتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. باي باي.